من نهار راح تسيي هاد البنيون راكي رايحة تنساي هذاك اللي يندار بالكاطو مرحي وبال gaufrette بحلوة الترك ويتلم بالعسل ويجي بزاف حلو. هذا يندار بالفرينه محمصه وب la chapelure ويجي بزاف بنين. جربوه على ضمانتي وما راكمش رايحين تضيعوا les ingrédients. راح نروحوا لطريقه التحضير. انا هنا لميت كاع الصوالح اللي كانوا باقيين لي. كانت باقيت لي هاد شوية تاع اللوز من الكاطو اللي فات، وهاد شوية تاع ال pistache من هذا اللي صفيتو. راح نستعمل شوية في البنيون وشوية نخليها للتزيين. نتوما هادو كاملين تقدروا تعوضوهم بالكاوكاو، يعني ماشي لازم ديري اللوز وال pistache ولا تقولي لي هادو راهم غاليين ولا. Alors لهنا درت هاد العبر تاع ال pistache وهذيك شوية خليتها باش نزين بها، ودرت ثاني عبر تاع الكاوكاو خلطتهم وزدت لهنا هاد شوية تاع الديول، ومن بعديها كملت الكمية اللي بقات. انا هنا درت وحده ديول كاملة في الفوق، بعديها استعملتها كلها. لهنايا هاد الكاس تاع الفارينه محمصه مليح، هنا ماشي تبان بلي راهي محمصه مليح، وزدت ثاني كاس تاع la chapelure خلطتهم كاملين. وفي جهة واحدة اخرى جبت هاد ال pistachio من عند هاد la marque بزاف بزاف بنين، حطيته في هاد le récipient وبديت نزيد عليه الخليط. نتوما هنايا في هاد الحالة تقدروا تزيدوا شوية كاكاو وتلموها ب la pâte à tartiner noire، ثاني راح يجيكم بنيون بزاف شباب. تقدروا تزيدوا معاه شوية تاع حلوة الترك باش تحكموا في الحلاوة. بالنسبة للناس اللي يبغوا الكاطو شوية حلو، انا ما نبغيش حلو بزاف. لهنا كي لميت شفت بلي مازال خاصني، كملت هذاك الديول وهذيك شوية تاع الفارينه وزدت شوية برك تاع la chapelure. شوفوا لهنا راهي تبان بلي راهي يابسة وتتفتفت، mais هذيك هي كي راح ديروها دويرات راح تجيكم الحبة شابه وواقفه وماشي طالقه روحها. كي كملتو درتو في ال congélateur وعاودت لهنا دورتو باش تجي الحبة شابه ومتقونه. ذوبت لهنا la pâte à glacer تاع الوجدان blanc، تقدروا تستعملوا اي وحده راكم باغيينها. زدت شوية تاع زيت وشوية تاع colorant vert، ما بغيتهاش تجيني la couleur foncée، وهذا ال colorant ماهوش تاع شوكولا، خفتو الا كان يخسرها لي. تكلاسيوها normal عادي، وكي تكملوها الشوكولا تبقى لكم راح تزيدوا لها ثاني شوية تاع colorant vert وديروها soit في هذه ولا في une poche، وديروا خطوطه فوق الحبات وتزينوهم بال pistache. راح يجيكم بزاف بنين، جربوه وان شاء الله راح يعجبكم، ومتاكده من انه راح يولي الوصفة معتمدة نتاعكم parce que اقتصادي ماشي حلو وشباب.